السلام ورحمة الله. الماتش تاع المغرب والأردن غدا، الماتش اللي غادي يكون صعيب، ماتش اللي فيه نسبة ديال 60 40، 60 بالنسبة للمغرب. ماتش اللي ما غيكون ساهل، الصعوبة ديالو فين؟ حيت تواجد مدرب مغربي اللي كاين تم، عارف التمقليع تاع المغاربة، عارف اللعابة، عارف ديك التحراميات. المهم هذا هو الفائد، هذا هو الحاجة الوحيدة اللي في الصعوبة ديالو. هذا من جهة، من جهة أخرى التصريح ديال السي السلامي، راه التصريح اللي قلتي ديال الحكارة السكيتيوي راه هو مدرب قادم تاع المغرب، هذا راه التصريح ماشي ديال احترافي، حيت كتسوش على السيد عنده Coupe d'Afrique كدير عليه الضغط، وهذاك الركراكي راه هو اللي دار لكم سمية المدربين المغاربة دارهم. راه الناس راه باش وصل لكم ال demi-finale عاد بداو كيقلب على المدرب المغربي، راه حتى تاهل لل demi-finale عاد المنتخبات ولاو بغاو يجيبوا الناس النموذج، كيقلبوا هاد الموتى، مشيتي انت جابوك انت، جابوك نتايا، دابا كيقلبوا السكيتيوي تا يشدوه، فرق عربية باغاه. علاش؟ حيت دار لكم قيمة. التصريح اللي خرجتي به هاوي ما كنتيش ديرو، حيت نهار عمو تخرج في بودكاست وذكرك وقال ما جبدكش كاع نتايا، جبد غير المشاكل اللي كانت في الاردن، قالوا لا كتشوش على المدرب وخرجوا شي وحدين كيقول لك تيشوش، انت راك ذكرتي باسم حق السكيتيوي كان وجد غيشد المنتخب الاول. فهاد الظرفية حنا Coupe d'Afrique باقي لي يومين، تصريح هاوي من المدرب باقي عنده الهواية في دماغه. راه كما قلت لك راه الركراكي يولي لكم قيمة كامل، المدرب المغاربة دائما هاد السمعة اللي وصلت لها راه ال demi-finale ديال الركراكي راه يوصلهم لها. هذا من جهة. المحللين ديال المغاربة اكتشفتهم اكلخ وحدين محللين كاينين في التاريخ العالم العربي كاملين، واخا الخليج مكلخين ولكن كون كيعطيو الراي ديالهم. حنا عندنا الحيس تهضر معايا قطر، حنا ماشي مشكل اللي ربح، قال خيري هذاك اللي جيبلو في قطر حتى هو داك ما كنرحموني ما شكون فما يهضروا معاه على شي ماتش ولا يهضروا على يخلي المغرب يشكر في قطر التنظيم، وحنا اخوه، حنا عرب، حنا كنا عرب. واخويا تهضر عندك شي bagage في كره، هضر عطية هضرتك وما تكونش حيادي. اما دوك الحيز ديالك يجيبوكم تبقاو تلحسوا تشوفوا على ما فهمتش انا، ما عندكمش فكرة صاحب. وهو ما كيبان لك محلل تيراو من بلادو، يقدر يقول لك المغرب زرق، يقول لك هو الدوسري عنده احسن واحد في العالم، وانت تبقى تتهضر حشمان وحنا اخوه واللي فاز. ديال الشخصية عندكم كي دايرة. بديت نقول لكم السلام ورحمة الله وبركاته.